السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلًا بيكم. يا رب تكونوا كلكم بخير. أنا كريمان ودي قناتي لتعليم فنون الكروشيه والتريكو. لو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة. في الفيديو ده إن شاء الله هنشتغل مع بعض الشنطة التريكو دي. كنت وعدتكم إن أنا أشتغل معاكم شنطة ضهر تريكو بناتي. اشتغلتها أهو. اشتغلتها بخيط السلسلة، عملت فيها جيب كده على وش الشنطة. ممكن نركب هنا سكوتش عشان نقفل بيه الجيب. أنا هركبه بس يعني ما كانش لسه عندي السكوتش. وعندي كده الشنطة من فوق عليها قلاب. طبعا القلاب مش محتاج يركب له حاجة لأن الشنطة بتبقى مقفولة بالدراع بتاع الشنطة. يعني شايفين دي الحمالة بتاعت الشنطة. هي اللي قافلة الشنطة. طول ما احنا شايلينها الشنطة هتكون مشدودة ومقفولة. زي ما انتم شايفين كده الشنطة من جوه واسعة ما شاء الله، يعني تاخد حاجات كتير. عكس ما هو باين في التصوير إنها صغيرة، لكن هي لمّا بتتفتح بتكون واسعة. وفي نفس الوقت كده بنشد الحمالة من ورا بتقفل معانا فتحة الشنطة. طول ما إحنا شايلينها، طول ما الشنطة مشدودة ومقفولة. الشنطة بتاعتنا أنا استخدمت خيط السلسلة. استخدمت 900 جرام من الخيط البيج و100 جرام من الخيط الأسود. شكل خيط السلسلة اللي أنا استخدمته، الخيط الأسود كان بالشكل ده كده. طبعًا بييجي بالشكل ده، البكرة بتتلف. وكمان الخيط البيج كان بالشكل ده، ملفوف بالشكل ده. يعني انتوا ممكن تلاقوه بالشكل ده او بده، مش هتفرق. خيط السلسلة بيكون متغلف بسلوفان ابيض شفاف، او ملفوف شبه الخيط الاسود، لكن مش بيكون عليه اسم شركة او اي حاجة. تقدروا تستخدموا اي نوع، مش هيفرق معايا، هو كله نفس الجودة. عايزة اقول لكم ان الشنطة يعني متينة جدا، هتستحمل معاكم لان خيط السلسلة ده خيط جامد جدا. اهم حاجة ان احنا نبعده عن النار او الحرارة. نبدأ نعمل مع بعض الشنطة. اول حاجة هبدأ اعملها، هعمل القاعدة بتاعة الشنطة. هستخدم فيها الخيط البيج. هعمل 40 غرزة، فهعمل 40 لفة على الإبرة بعدد الغرز اللي أنا هعملها. كده عملت 40 لفة. همسك الخيط كده وهنزل اللفات اللي عملت ال40 لفة، هحطهم على شمالي. وبعد كده عند العلامة اللي أنا علمتها هبدأ أشتغل 40 غرزة بالشكل ده. كده 2 3 4 5 6 7. هكمل 40 غرزة. كده اشتغلت 40 غرزة سلسلة. ده بيكون يعني عرض وش الشنطة من قدام. وهبدأ أشتغل. أنا بشتغل سوري، سطر عدل وسطر مقلوب. آم، الشنطة كلها هشتغلها سطر عدل وسطر مقلوب. دايما أول غرزة في السطر بننقلها مش بنشتغلها عشان ما تزودش عندي طول بداية الشغل عن العادي. نقلت الغرزة الأولى. ممكن تبان معانا الغرزة كأنها اتفكت بالشكل ده، ولكن بكمل شغل عادي، ما بسيبش طرف الخيط اللي تحت، وبشتغل كل الغرز عدل. هكمل بقية السطر كله عدل.
كده خلصت السطر الأول، ده شكل الغرز. بالنسبة للسطر التاني هشتغل سطر مقلوب. الغرز عندي مقلوب فبشتغل فوقيها مقلوب. أول غرزة بنقلها زي وضعها، هي باينة إنها غرزة مقلوب أهو. بدخل في الغرزة كأني هشتغلها بالشكل ده، ولكن مش بشتغلها، بنقلها. يبقى أول غرزة في السطر على طول بنقلها زي وضعها. لو كانت عادل كنت هدخل في الغرزة كأني هشتغلها عادل، ولكن هنقلها مش هشتغلها. يبقى القاعدة عندي كلها سطر عادل وسطر مقلوب. أول غرزة في السطر بنقلها، ده شكل السطر المقلوب. هكمل بقى لحد ما أوصل لعرض القاعدة 20 سطر، سطر عادل وسطر مقلوب. هخلص بقى ال20 سطر وهرجع لكم مرة تانية أوريكم شكل القاعدة وإزاي هنشتغل عليها باقي الشنطة. ده شكل القاعدة كده بعد ما خلصت. اشتغلت 20 سطر زي ما قلتلكم. عشان نعد سطور بنعد كده السبعات اللي فوق بعض دي. ودلوقتي هقفل القاعدة. أنا دلوقتي المفروض أشتغل عادل. الغرزة الأولى بالنسبة لي كانت مقلوب فنقلتها مقلوب، وهكمل بقية السطر كله عادل. هشتغل غرزة وأقفل غرزة. الخيط ده جامد شوية، بيكون صعب شوية في الشغل. ده شكل كده سطر التقفيل. هخلص كل السطر وهرجع لكم مرة تانية عشان أوريكم ازاي هنبدأ نشتغل على القاعدة. كده أنا قفلت القاعدة كلها. هي طروف الغرزة ديت بتبقى ملفوفة شوية زي ما احنا متعودين. آخر غرزة دي أنا مش بقفلها. هرجع بقى ألقط نفس الغرز اللي أنا لسه دلوقتي مقفلاها، وهلقط من الغرزة التانية الغرزة اللي على الإبرة ديت مكان أول غرزة، وهبدأ أدخل كده في الحلقة اللي ناحية ظهر القاعدة، وهلقط كده الغرز. هي صعبة شوية بإبرة التريكو. أنا هحتاج أصلا إبرة كروشيه مقاس 4 أو 4.5 اللي عندكم، ولو ما عندكوش تقدروا تشتروها، هي مش غالية قوي. هوريكم النوع اللي أنا هستخدمه. هدخل كده في الحلقة الخلفية اللي هي ناحية ظهر القاعدة، وهبدأ ألقط الغرز تاني وأدخلها على السنارة. غرزة غرزة مرة تانية لحد ما أرجع ألقط 40 غرزة اللي أنا قفلتهم مرة تانية. شايفين أنا عايزة الطرف التاني ده يفضل باين معايا كده عشان يفصل معايا القاعدة عن الجوانب. برضو في الجنب التاني هلقط نفس الشيء بالظبط. هلقط على الحلقة اللي ناحية الظهر، وهسيب الحلقة اللي هي ناحية وش القاعدة زي دي بالظبط عشان تحدد لي أبعاد القاعدة وتخليها باينة عن الجوانب. هكمل بقى لقط الغرز
كده انا لقطت الغرز. لو عدد الغرز عندكم عدتوه طلع اقل من 40 غرزة، يبقى انتوا لسه فاضل لكم غرزة على الطرف لسه ما لقطتوهاش. ممكن في المعظم يعني يطلعوا معاكم 39 وناقصين غرزة، يبقى لسه في غرزة على الطرف، لان غرزة الحافة بتاعة القاعدة مش بتدينا عرض، فممكن احنا ما نشتغلهاش او ما تبانش معانا. انا هشتغل بقى على الجنب ده وعلى الجنب ده سطر عدل وسطر مقلوب. طبعا الجنبين هيبقوا زي بعض بالظبط. زي ما قلت لكم هلقط هضيف بقى خيط الجنب التاني وهلقط الغرز، وهشتغل الجنب ده زي الجنب ده بالظبط. طيب انا هشتغل ايه؟ هشتغل سطر عدل وسطر مقلوب. انا دلوقتي على عدل اهو، هشتغل عدل ومقلوب، عدل مقلوب عدل مقلوب، 52 سطر عشان اطلع بجسم الشنطة اللي هو مثلا هيبقى الوش او الظهر. الجنب التاني نفس الشيء، هلقط الغرز. بعد ما لقطت الغرز لو انا على الوش هشتغل عدل، لو انا على الظهر هشتغل مقلوب. تمام. وهشتغل برضو 52 سطر زي ده بالظبط. انا هشتغل 52 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب، وبرضو هنقل اول غرزة زي ما عملت في القاعدة، وهرجع لكم عشان اوريكم بقى احنا هنعمل ازاي. هنشتغل عروتين كده عشان نحط فيها المشد اللي هنقفل بيه الشنطة من فوق. بصوا الطرف كده لسه فيه ناقص غرزة هنا. هيبان عندكم الشكل ده لو لسه ناقص لكم غرزة. لازم تعدوا الغرز ويطلعوا معاكم يطلعوا معاكم 40 غرزة زي غرز القاعدة بالظبط. انا كده اشتغلت على القاعدة 52 سطر. زي ما قلت لكم بنعد السبعات دي، 1 كل 7 من ديت كده، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 غرزة. هو السطر الأخير ده هنلاقيه لازق كده في الإبرة. يبقى أنا اشتغلت كده 52 سطر من عند القاعدة، سطر عدل وسطر مقلوب. الجنب التاني بشتغله زيه بالظبط اهو. لقطت الغرز واشتغلت برضو 52 سطر. شايفين كده القاعدة عندي بقت متحددة. الطرف اللي انا سبته من السلسلة دوت بقى محدد معايا القاعدة. انا اشتغلت كده عروتين في جنب من الجنبين بتوع الشنطة. العروتين دولت هنحط فيهم المشد اللي هنقفل بيه الشنطة من فوق. وبعد ما خلصت العروتين اشتغلت سطرين، سطر عدل وسطر مقلوب. بعد العروتين بشتغلهم في 4 سطور، وبعد كده بشتغل بعديهم سطرين. الجنب التاني هعمل نفس العروتين بالظبط بدون اي تغيير. مكان العروتين بقى هعملهم فين؟ 2 4 6 8 10 12، وبعد كده هحط 2 4 6 8 10 12، 12 في النص بين العروة والتانية. على الحروف هيفضل كام؟ هيفضل المفروض اني هشتغل 2 4 6 8 10 12 14 16. يبقى انا هسيب كمان 2 من الجنب ده. يبقى قبل العروة الأولى هعمل 14 غرزة، وهسيب بين العروتين 12 غرزة، وبعديهم 14 غرزة. 4 6 8 10 12، 12 غرزة. يبقى ده هيكون مكان العروتين والباقي هيكونوا 14 غرزة. تمام. يبقى ده هيكون مكان العروتين. يبقى أنا هشتغل أول حاجة 14 غرزة. طبعا السطر عدل فهشتغلهم عدل كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14.
تمام، اشتغلت 14 غرزة، هلف الشغل، هرجع اشتغل تاني ال14 غرزة دول المرة التانية، وبعد كده هشتغلهم مرة كمان يبقى 3 مرات، يبقى انا هشتغل ال14 غرزة دول 3 مرات. شايفين الغرزة الاولى؟ بنقلها كده مقلوب وبكمل شغل زي اتجاه السطر. السطر عندي مقلوب، هشتغل مقلوب. كده انا اشتغلت السطر التاني، هشتغل بقى السطر التالت. الاتجاه بتاعي عدل، هشتغل ال14 غرزة دول عدل. يبقى انا اشتغلت اول 14 غرزة 3 مرات. هعمل ايه بعد كده؟ هعمل لفتين بالشكل ده كده، او بضيف غرزتين. ادي واحد ودي الغرزة التانية. تمام. بعد كده هعمل ايه؟ هشتغل 12 غرزة 3 مرات برضو. كده انا اشتغلت ال 12 غرزة اللي في النص مرتين، سوري، مرة، وهشتغلهم للمرة التانية. اتجاه السطر عندي مقلوب، هشتغل كل الغرز مقلوب لحد الغرزة الأخيرة بس هيكون فيها تغيير. آخر غرزة في ال 12 غرزة هشتغلها مع غرزة من الغرزتين اللي أنا ضفتهم بعد ما اشتغلت أول 14 غرزة، يعني هعملهم هما الاتنين كده تناقص، هشتغلهم مع بعض بالشكل ده كده. تمام. كده فاضل عندي لفة. أنا اشتغلت كده سطرين، وهشتغل السطر التالت في ال 12 غرزة اللي في النص. اتجاه السطر عندي اهو عدل، انا على عدل هشتغل عدل. الغرزة باينة عندي اهي انها عدل، فبدخل في الغرزة كأني هشتغلها عدل، ولكن بنقلها لانها اول غرزة، وبكمل شغل ال 12 غرزة عدل. كده انا خلصت ال 12 غرزة 3 مرات. هضيف برضو تاني بعديهم غرزتين بنفس الطريقة. بعد كده بقى عندي اخر حاجة 14 غرزة هشتغلهم برضو عدل. هشتغلهم للمرة التانية مقلوب،
واخر غرزة في السطر ده او اخر غرزة في ال14 غرزة دول هشتغلها مع اللفة، يعني هعملهم تناقص مع واحدة من اللفتين اللي انا اشتغلتهم بعد ال12 غرزة. هشتغلها اهو اخر غرزة مع واحدة من اللفتين او مع الغرزة واحدة من الغرزتين اللي انا ضفتهم. انا كده اشتغلت السطرين وبقيلي سطر فوق اخر 14 غرزة في السطر. بنقل الغرزة الاولى كده عدل وهكمل شغل بقية الغرز عدل. لما اخلص الجزء ده هيبقى انا كده اشتغلت ال3 اجزاء اللي انا قسمتهم، كل واحدة فيهم اشتغلتها 3 سطور. يعني انا كده اشتغلت 3 سطور في الجزء بتاع العراوي. انا كده اشتغلت ال3 اجزاء، كل واحد فيهم اشتغلته 3 سطور. بصوا عملت عندي فتحات. هشتغل بقى اخر حاجة السطر الرابع عليهم كلهم، يعني هشتغل السطر كله مقلوب، وده السطر الرابع والاخير في العراوي. لما وصلت لللفة هشتغلها مع الغرزة اللي قبليها غرزة واحدة مقلوب، وهكمل شغل لحد ما اوصل لللفة اللي بعديها برضو هشتغلها مع الغرزة اللي قبليها مقلوب. هشتغل اللفة مع الغرزة اللي قبليها وهكمل شغل بقية الغرز مقلوب. اخر غرزة زي ما قلت لكم بشتغلها زي ما انا عايزة، اشتغلها عدل او مقلوب، المهم هنقلها ازاي. كده اتكون عندي العروتين اللي هركب فيهم المشد بتاع الشنطة اللي هيقفل الشنطة من فوق بالشكل ده. كده عملتهم في 4 سطور. تمام. بعد كده هشتغل سطر عدل وسطر مقلوب وارجع اقفل الجنب دوت.
انا كده اشتغلت سطر عدل وسطر مقلوب بعد العروتين، وكده انا خلصت جنب من الجنبين بتوع الشنطة. نفس العروتين دول انا اشتغلتهم فين؟ في الجنب التاني برضو. واحد من الجنبين هقفله مقلوب، يعني انا دلوقتي المفروض ان انا اشتغل عدل، ولكن هشتغل سطر التقفيل مقلوب. بنقل الغرزة الاولى واشتغل غرزة واحدة مقلوب، وبعد كده انزل الغرزة اللي ورا. كده خلصت سطر التقفيل. هقص الخيط، بس هسيب جزء من الخيط تقريبا في حدود 40 سنتي كده عشان اقفل بيهم الجنب. انا كده خلصت جنب من الجنبين بتوع الشنطة، وده الجنب التاني اشتغلت العروتين برضو، واشتغلت بعديهم سطر عدل وسطر مقلوب، ولكن بقى مش هقفله. طب مش هقفله ليه؟ مش هقفله عشان هشتغل عليه القلاب بتاع الشنطة. هقفل من على الجنب دوت 5 غرز، برضو بشتغل بالمقلوب او بقفل مقلوب. يعني ايه بقفل مقلوب؟ يعني سطر التقفيل بشتغله مقلوب. كده 2 3 4 5. يبقى انا كده قفلت 5 غرز على الطرف ده. اعمل ايه بقى؟ هرجع الخيط لورا هشتغل كل الغرز عدل لحد اخر السطر. كده انا خلصت السطر كله عدل بالشكل ده. هلف الشغل، وفي بداية السطر اللي بعده هقفل 5 غرز من الجنب دوت كمان. طبعا انا دلوقتي مقلوب، فهقفل عدل. نقلت الغرزة الاولى زي ما هي، هجيب الخيط لورا وهشتغل عدل، وهقفل 5 غرز عدل. يبقى لما بكون على المقلوب بشتغل سطر التقفيل عدل، لما بكون على العدل بشتغل سطر التقفيل مقلوب. كده انا قفلت 5 غرز عشان هيتنوا كده لما نيجي نقفل الشنطة بالمشد.
وبعد كده هشتغل بقى القلاب. هشتغل ايه في القلاب؟ هشتغل قلاب يقفل معايا بالشكل ده كده على الجنب التاني، يبقى ده الوش. طبعا لما نركب الجنبين ونركب المشد هيتنى معايا الجزء اللي احنا قفلناه ده، والجزء اللي انا هشتغله دلوقتي هيكون بالنسبة لي القلاب. انا دلوقتي مقلوب، هشتغل مقلوب، بشتغل سطر مقلوب وسطر عادل. هشتغل كام سطر؟ هشتغل 20 سطر، سطر مقلوب وسطر عادل. يبقى اكمل السطر للاخر وهشتغل السطر اللي بعده عادل، سطر مقلوب وسطر عادل لحد ما يبقى عندي 20 سطر. وبعد كده هرجع اعمل حردة في طرف القلاب، هخلص ال20 سطر وارجع لكم مرة تانية. كده انا اشتغلت 20 سطر، سطر مقلوب وسطر عادل، دول ال5 غرز اللي انا قفلتهم على الطروف. وبعد كده هبدأ اعمل تناقص من على الطرفين عشان يديني شكل بيضاوي كده للقلاب، او حروف دائرية يعني. بنقل الغرزة الاولى عدل، وبعد كده بنقص الغرزتين الاولانيين، هشتغلهم كده من ورا من الخلف. هرجع الخيط لورا الاول وهدخل في الغرزتين من الخلف وهشتغل تناقص، يعني هشتغلهم الاتنين مع بعض غرزة واحدة. الغرزة دي صعبة شوية، بالشكل ده كده. هكمل باقي السطر عدل. ولما يبقى عندي 3 غرز، اخر غرزتين دول بشتغلهم مع بعض غرزة واحدة، والغرزة الأخيرة بشتغلها ملهاش علاقة خالص بالتناقص. يبقى أنا كده عملت تناقص في بداية السطر وفي نهايته. هعمل إيه؟ هشتغل سطر مقلوب ومرة تانية تناقص في السطر العادل بنفس الطريقة، سطر مقلوب ومرة تانية تناقص في السطر العادل، مرة مقلوب، وآخر حاجة سطر تناقص. يعني هشتغل تناقص 3 مرات. ده السطر الأول، وهشتغل كمان مرتين وبنقص بس في السطور العادل، والسطور المقلوب بشتغلها بدون تناقص. كده انا خلصت التناقص التالت، اشتغلته في السطر العادل وما اشتغلتش السطر المقلوب. دلوقتي خلاص هقفل معاكم القلاب. انا دلوقتي اخر سطر اشتغلته عادل، يبقى هقفل على المقلوب. هقفل ايه بقى على المقلوب؟ زي ما قلت لكم، على المقلوب بقفل عادل، وعلى العادل بقفل مقلوب. يبقى انا سطر التقفيل ده هشتغله عادل، بنقل الغرزة الاولى زي وضعها، ارجع الخيط لورا وهشتغل غرزة عادل واقفل غرزة، غرزة عادل واقفل غرزة. هكمل بقى تقفيل القلاب كله بنفس الطريقة، وكده بكون خلصت القلاب بتاع الشنطة. وده شكله النهائي.
يبقى أنا اشتغلت القاعدة واشتغلت عليها جنبين. دلوقتي عايزة اشتغل الجوانب ديت اللي هخيط فيها الوش مع الظهر. هشتغل شريحة طويلة كده بنفس طول الوش والظهر عشان أقفل بيهم الجوانب. طيب أنا عايزة دلوقتي أعرف أنا هلقط كام غرزة على الجنب دوت. أول حاجة لازم أقولها إن أنا برضو عندي السلسلة دي على الطرف، هلقط برضو الغرز في الحلقة اللي ناحية ظهر القاعدة زي ما عملت بالظبط في الجنبين التانيين. برضو إبرة التريكو هتكون متعبة شوية، هشتغل بإبرة الكروشيه وأنا بلقط الغرز. بالشكل ده كده. مش هينفع ألقط غرزة قصاد كل غرزة سلسلة من الواسعين دول، لأني كده هعمل عدد قليل من الغرز هيخلي عندي الجنب عرضه أقل من اللازم. طبعا احنا عارفين انه عرض الغرزة مش قد طولها، يعني انا ما ينفعش استخدم او اعمل عدد من غرز على قد ارتفاع الغرز اللي انا عاملاها. يعني انا اشتغلت 20 سطر، ما ينفعش اعمل قصاده هنا 20 غرزة لان الغرز عرضها اكتر من طولها. طب انا عايزة اعرف هشتغل كام غرزة. بجيب كده الابرة وبقيس كده، بس مش من على الطرف، بقيس من نص القاعدة، من الطرف للطرف قد ايه بالظبط كده على الابرة. دي طريقة بسيطة قوي اعرف بيها عدد الغرز. وبلف احط كده طرف الابرة لحد العلامة اللي انا معلماها، اشوف المسافة دي عملت معايا كام غرزة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 غرزة. يبقى انا عايزة 13 غرزة هيعملوا معايا الجزء دوت في العرض. طيب في حاجة لازم نضيفها، لازم نضيف غرزتين حافة، لأن غرزتين الحافة دول هما بس بيعملوا معانا شكل أو بيظبطوا معانا الطرف، ولكن مش بيدونا وسع. فأنا لو ما ضفتش غرزتين هيقل معايا العرض غرزتين، فأنا لازم أضيف غرزتين فوق ال13 غرزة عشان يديني العرض المظبوط. أنا دلوقتي عندي كام غرزة من الواسعين؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وأنا عايزاهم 15 غرزة. 13 اللي أنا قستهم وعليهم غرزتين، يعني 15 غرزة. يبقى أنا هعمل إيه؟ كل غرزتين هشتغلهم هشتغل في وسطهم غرزة، يبقى هشتغل غرزتين في الغرز الواسعة دي، وفي نصهم هشتغل غرزة. في نصهم فين؟ شايفين كده لو سحبنا الغرزتين هنلاقي فيه، شايفين المكان ده كده بين الغرزتين. يبقى بعد ما اشتغل غرزتين في الغرز الواسعة هشتغل غرزة في المكان اللي بين الغرزتين، وبرضو بشتغل على الحلقة اللي ناحية الظهر، وبسيب الحلقة اللي ناحية وش القاعدة. هبدأ بقى ألقط الغرز. هجيب إبرة الكروشيه وطرف الخيط، هلقط أول غرزة كده على الطرف على قدر الإمكان. لو في غرزة صغيرة هبدأ بيها. أنا هبدأ كده كأني بشتغل في المكان اللي بين الغرزتين. مهم ان انا ابدأ من الطرف قوي، ليه؟ عشان ما يعملش معايا فراغ لما اجي اقفل الجناب في بعض. هشتغل بإبرة كروشيه، ارفع شوية عشان القط الغرزة الضيقة دي. يبقى كده 1. تمام. وهشتغل في الغرزتين الواسعين 2 1 2، يبقى كده 3 غرز، وغرزة بين الغرزتين. كده 4 5 6 7 8 9 10
11 12 13 بين الغرزتين، و14 ودي الغرزة ال15. يبقى أنا كده لقطت ال15 غرزة اللي أنا هشتغل عليهم. طبعا أنا مش بربط بداية الخيط، أنا بس هثبتها في نهاية الشغل. هسحب كده الإبرة وهدخل الغرز دي فين؟ في إبرة التريكو، وهبدأ أشتغل بقى الجنب ده زي ما اشتغلت الوش والظهر بالظبط. هشتغل 52 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب، وهعمل عروتين برضو، ولكن هيكون العدد مختلف طبعا لأن هما 15 غرزة بس. ولكن أنا في الأساس هشتغل 52 سطر قبل ما أوصل للعروتين اللي هشتغلهم في الجنب. أنا هشتغل 52 سطر وأرجع لكم إن شاء الله في الجزء التاني نكمل مع بعض الشنطة.